ايش عم تسوي يا عيني؟ والله ما اعرف. ايش عم تسوي؟ طلع فيي، طلع فيي. عم تاكل. قومي لفوق، قوم. انت بنت ولا صبي؟ بنت. بنت؟ ايش عم تسوي هون؟ عم تاكل. تاكلي؟ عم تاكلي بصل؟ ليش القطة معك؟ القطة هي الفار كويسة كثير، بحبها كثير. بتطعميها؟ مشان ايش؟ مشان والله ما بعرفش. عم ناكل كل شيء. وين بيتكم؟ بيتنا هون بالعبارة. بالعبارة؟ وين امك وابوك؟ أبوي ميت وأمي ميتة. وامك؟ ها؟ امك وين؟ أمي ميتة. وابوك؟ أبوي ميت. طيب مين جابكم لهون على عزاز؟ جابونا والله جيراننا. حسبنا الله ونعم الوكيل. روحي خدينا على بيتكم، روحي. مشي، بيتكم بعيد؟ ها؟ بيتكم بعيد؟ لا. مشي. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. البنت كل يوم شوفها هون. طيب رح نوقف هون التصوير شوي لبين ما نقطع الشارع ونفوت على بيت البنت. وهلا وصلنا هون على بيت البنت اللي عم تحكي معنا. حسبنا الله ونعم الوكيل. غادي. هذا بيتكم؟ مين حطكم هون؟ حطينا والله جيران. مشي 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 لشوف. اصحي اصحي مشان نشوف. صورتوا بالحاوية. انت اختها؟ ايش عم تاكلي؟ تعالي شوف. ايش عم تاكلي؟ هذا البيت لكم؟ ايه. ما في ضوء؟ ما في ضوء. حسبنا الله ونعم الوكيل. عم تاكلي؟ ما عندك خبز؟ مين عطيك هذا؟ والله جيران. مين عطاك هذا؟ جيران. جيران؟ كتر خيرهم. وين أهلك؟ وين أهلك؟ أبوك وأمك وينهم؟ ميتين؟ ومين جابكم لهون؟ جيران. جيران؟